اخوي سولف. يبالي فحل. ما شاء الله. يبالي فحل ب 400، هو قفصه قفصه اخوي. عندنا كنار هنا، طيره وفحل، فحل ب 25 وطيره ب 20. ما شاء الله. خلص، ما بقى عندنا. كنيور. كنيور عندنا هذا زق زق ب 75. 75. عندنا هنا طيره فحل بمايات تليفات ب 200. 200. وعندك ذنيك التوبتين؟ شوفتي هذا 300، طيره فحل 100. ما شاء الله، وذاك هذا ب 45 هو قفصه. حبيبي. زوج 8. زوج ب8. كلهن 45,000. وكلهم 45. كم زوج لنا؟ 6. 6. 200. شنو نوع؟ شنو نوع؟ بلجيكي. مطرب، شلون اسعارن صديقي؟ 35. 35 كلهن؟ بالوني. سلطان هذا، سلطان. سلطان سلطان. وهم ابو كراع، حياك. ها العفو، شلون اسعار العمام حبيبي؟ على 7، ليش؟ على 12 12. على 12، صلوا على 12، ما شاء الله، موفق. شلون تبيع هذا؟ زوج هن شنو غير؟ اي مبين لانه 30. ب 30. 30. وال 20 لاني عندي 30. ما شاء الله، الله يوفقك يا طيب، فدوى قلبك. شلون اسعار الغندور انت؟ 10. اليوم ب10. والله لين ما طاف. الله يوفقك ان شاء الله، والبلابل؟ 30. شك على 30. ذاك الاناناس مو 30؟ شلون سعره؟ حسين نسيت. اي ابو حسين، سولف لي. بلا. اللي كبار بيه. 50 قطعة. قطعة ب 50. 50، ما شاء الله ما شاء الله. 50. شك على 50. وذا اللي اصغر من عتل؟ 45. 45. والخطه مالته؟ 5 مليون هذا. شلون سعره أبو حسين؟ الدوبال قطعة 150 قطعة 150. والخلطه مالته مال علاوي؟ يعني مو لك. اي مبين لانه باسمك ما موجود. اي اخوي. 150 كلها طفرات. ما شاء الله، موفق يا طيب، فدوى قلبك. هاي ابو حسين، اليوم لم كنت الامان. يوم مو طويل، يوم علاسة. اليوم غير شكل. شلون صار طيور الحب اليوم؟ على 15. اسوي شنو يجي على اليمين؟ شلون اسعاره يا الهدهد؟ الهدهد بيش؟ 25 تك. 25. 25 تك. كله بريات مو يابه؟ 30 والبنغالي على شلون اسعار ال star French بدون زحمه؟ 60 زوج، وال diamond 75، والبوم ما شاء الله. الغنادير بيش؟ زوج ب 30. هذا 20 19. محلي مو انتاج محلي مالته؟ فدوى قلبه. على 7 بيهم المجال. على 7 وبيهم المجال. وطيور الحب؟ 10 بيهم المجال. 10 وبيهم المجال. والكناري 30 هو والقفص، بدون قفص. وذا هو والقفص. هو القفص 50. 50. ممنون بعد عمك. الله، شلون سعر يا هذا؟ هذا بري رسمي. والدرة الزاد على 90. ها؟ النيبالي لو ما اعرف، النيبالي ما اعرف. البش البناقص. 5. المينا ب 50، الارقام 25. 25. انا مفتح. نعم، زين. الدجاج شلون سعره؟ الدجاج هاي ب 16 وهاي ب 10. 25، 25. شلون اسعار الرندو؟ 25، لان كلن ب 40، يعني اتك على 10 وذا ب 25. الليموني 20، 20. اللي بالقفص على 15. البنجل 6، نفس لا، مو. شلون سعرها؟ لا، هاي المهم، شلون اسعار الفراري؟ 15، 15، كل على 15. البيضة شلون سعرها؟ 10، ب 10. ما شنو؟ مال العرب. 35، هي طبعا ابيض بلاستيك زين، 35. شلون اسعارهم بدون زحمه؟ لك على 20، ضرب 15. الله يوفقك، بس ما شاء الله للجمال، فدوى القلب. شو سعر القبابي؟ 3. لا، احنا العلبه هاي اللي انت معلبها، هاي صغيره بيها. ب1000 اكيد، هاي الاكبر نعتها ب 2000. يا اسم الله، هاي 6 ب5 ليزري. كوب شلون سعره؟ هذا مولي. مالي. 10 قطع 5000. 10 ب5. هذا 4 5. golden 4 ب5. الكبار شلون سعره صديقي؟ ال golden. هذا الزوج الثاني. golden 5 color بيش؟ هذا 4 ب5. 4. وهاي مستلزمات الأسماك، أحواض، ماطورات، تغذية، فلتر، فلتر كبير ما شاء الله، تصفية المي، تغيير المي، أحواض. هذا أكل جاف، هذاك أكل، لا، أحواض جاهزة. شلون سعر هذا الجاهز بدون زحمة عليك كابتن؟ هذا جاهز الحوض، لا ها. بس هذا 30، هنا نفس الشيء. هذا جوا ب 30. هذا الفوق ب 25، الاصغر منه يجي قياس هذا يجيك 23، والاصغر شيء 15، اكو بعد اصغر، اصغر شيء 15، هذا ب 18000 يجي. ممنون جدا. يا اسم الله، شلون اسعارهم بدون زحمه؟ كابتن، شو اسعارهم بدون زحمه؟ الله يوفقك. اذا راح نسويها بالجوله. شنو؟ كابتن، اللي فوق بيش، هاي بيش هذا. 5 ب10. على 10 جاب 12. قالوا بيزنا الصغار الجوال. هذا زوج ب5، 5 ب10، هذا 4 ب5. المور. هذا عندك زوج ب5، 5 ب10. زوج ب5، 4. 3 ب10. الله يوفقك، ما شاء الله. لا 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 يا ابو، وين الحسن؟ زوج 50 بدون مشجر 45. شيلتم شلون اسعار؟ 30. هذا اوروبي شنو؟ براكيت ب 60، 10 عذرا. حابين والله. شلون اسعار الهاجر؟ من على 30 زوج. كانوا كلهن. 30 وين القفص 45. 45 مع القفص، وذن الزق. وهذا نتك على 18. ما شاء الله، والكوكتيل؟ كوكتيل على 25. الله يوفقك. لا. جامبو شلون سعره؟ 3 3 25. شنو هاي سالفة التكيه هاي؟ والله انا هم مثلك يعني، بس انا لفت انتباهي التكيه، انا ممنون. شكرا جزيلا. اول شيء على الدرة شلون سعرها؟ 90، ولا الغندور؟ 40. دار الحب 30 ب 10. الله يوفقك. جاك على 15. مال يا منطقة؟ اعطيني اكل خطيء صديقي. شو اسعارهم بدون زحمة؟ الاسعار 70. 70، 60، 60. هذه 70. ما شاء الله، الله يبارك. شلون الاسعار؟ 15 بلف. 15 كتكوت بلف. ما شاء الله. 15 كتكوت بلف، 15 كتكوت بلف. 15 كتكوت بلف. 15 كتكوت بلف. هاي بس اليوم، باكر عقبه يصير نغلى. 15 كتكوت بلف. زوج ب4. الله يوفقك. سمان زوج ب4. ما شاء الله، قواك الله يابا. نروح. زوج لهم 5، يعني بالغ، اذا بياض يعني فوق ال 45 عمره، ب4، زوج ب4. شلون سعر الطبقة مالتهم؟ 2000، 2003 ب5. 3 ب5، والكتاكيت؟ اكيد ب5 عرب اصلا. الزوج ب5. ألف ونص، 1500، 1500. اذا فحل. هم الاثنين ونص، 1500، 1500. شلون سعر الدرة؟ 200. هاي بعد فحل بعد، بس ما خاف، مو؟ فحل مو؟ لا لا. هاي نثيه. شلون سعر القطع؟ 17، 17، والباشق 3، وذاك والسمان الجو الابيض زوج ب7. هذا تكساس كبير. يا الله، بسم الله، اللهم صل على محمد. شلون سعره يا بنات؟ مليون و200. الكلام. ما شاء الله، ما شاء الله، الله يرزقك. انت ما تكون حافظ عليه، حلالك عزيز عليك. هذا 41 بلاش. وذن المخاليف الوز زوج ب 30. وذن البشات الصغار 15. شلون سعر الجوانيه كلش؟ هاي ب 10 ابوي. هاي ب 10. 10. هذه ب 8. إيه. عنده فلين قطع وعنده. شلون تبيع هذا الفلين الالواح؟ هاي بيا اللوح مال اللوح. اكو طبقه بخمسه، اكو بثلاثه، اكو بسبعه، ضغط عالي وكبير. ما شاء الله، الله يوفقك يابا. يبارك فيك اكيد. وهنا أنا اول هذا الوثبه دارة التقاعد كلش مقابل فوجي للتجاره.